بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. فلينظر الإنسان مما خلق. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. صدق الله العظيم. बदरुशी बड़ी बाबा से बोलूं अल्लाह ताला कसमा पढ़ता